السلام عليكم، اهلا بكم حبايبي. ان شاء الله النهارده الفيديو بتاعنا فيديو خفيف كده وظريف، انطلب مني فانا حبيت اعمله فيديو عشان خاطر اشرح فيه بالظبط، عشان يعني الكل بيكون فاهم معايا. اللي انطلب مني لو في بواقي كيك او ان هي بتعمل كيك، يعني بتعمل كميه كيك كبيره لانها ما بتقدرش تعمل كتير وبيصدموه دايما في الفطار، فبعد يومين ثلاثه بتنشف الكيكه. فيعني هتحفظها ازاي، هتعينها ازاي، يعني هتستخدمها ازاي بعد حتى ما تحفظها. فمعايا كده عملي على طول هنشتغل مع بعض. انا معايا هنا كيك، ده بقى له يوم. يعني الافضل ان انت ما تسيبيش الكيكه افضل اكتر من يوم مركون. لو انت هتعملي كيكه وهتبقى كتير عليكي، احفظيها بالطريقه اللي انا هقولك عليها دي، بس قبل اليوم ما يخلص ما تستنيش يوم واثنين وثلاثه تكون نشفت، لان هي الكيكه بتبقى طريه بعد كده من الجو والهواء، الرطوبه اللي فيها او السوائل اللي فيها بتنشف فبتبقى ناشفه بعد كده. تمام. هتقطعي الكيك بالطريقه او الحجم اللي انت عايزاه، حابه يكون قطعه كبيره، حابه تعمليه شرايح زي ما تحبي خالص. هنجيب علبه، لازم تكون علبه محكمه كويس جدا، ولازم تكون العلبه برضو بارتفاع الكيكه. يعني اهي هنحطها كده، هنرصها جنب بعضها بحيث ان هي يعني اما تتحط ما نحطش الغطا عليها يهبطها. تمام كده اهي. هرص كل الكيك بتاعي بعد ما رصيتهم كلهم بالشكل دوت. طبعا انا يعني رصاهم مرتاحين مش مزنوقين عشان الكيكه ما تخشش في بعضها وتدي شكل تاني غير الشكل بتاعها، فلما اجي اطلعها هم يحسوا ان هي دي مش الطبيعي بتاعها. تمام. احطها بقى كده واقفلها كويس. اما اقفلها خلاص كده هاخدها احطها عندي في الفريزر زي ما هي كده. ما ينفعش احطها في كيس، الكيس هيتخش على بعضه هتغير شكلها. لو ما عندكيش مساحه في الفريزر او العلبه محتاجاها مثلا، حطيها الاول في العلبه لغايه لما تجمد وتبقى كتل، وبعد كده فضيها في الكيس واقفلي الكيس كويس. اهم حاجه تقفلي الكيس عشان ما تاخدش روائح من الفريزر، لانها بتبقى يعني عندها حساسيه جامده قوي انها تشم اي ريحه وتحس ان ريحتها متغيره. خلاص كده جمدت عندك. اقصى حاجه ليها انك تعينيها في الفريزر اسبوعين اتنين، مش اكتر من اسبوعين. بعد الاسبوع يعني اما تيجي بقى تستخدميها هتطلعيها زي ما هي كده. تاخدي اللي انت عايزاه، او لو الكميه كلها محتاجاها هتطلعيه وهتسيبيه بره لغايه ما يفك. طبعا هياخد وقت على حسب جو الشقه، صيف شتاء مش هتفرق كتير. مجرد ما بيفك خلاص بتبقى زي الفريش بالظبط، يعني ما بتفرقش خالص خالص. بس سيبيها فك براحتها، سيبيها بره تفك براحتها وتبقى خلاص كده جاهزه عندك. تعملي اي كميه زي ما تحبي بالاسبوع. عملتي كميه بقى بدل ما تترمي. ان شاء الله تستفيدوا من الطريقه دي، سهله جدا وبسيطه. اتمنى حبيبتي اللي طلبت او حبت تستفسر عن الموضوع تكون الفكره وصلت لها. اشوفكم على خير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.